ترى بعد في صالة ثانية، هذه في صالات الأسرة. قهوتك. السلام عليكم. يلا مبروك. لعبة الشاي يا باشا. قصة شيخ عادل. كذا وكذا. ها؟ وراكم ان شاء الله. شيخ عادل ارفع معنوياتي. حلوة يا شيخ. معنوياتك ارجع نصراوي. انا هلالي الى مثل العالمية ان شاء الله. انا هلالي الى السبت بس يا شيخ. ما نقدر احد يقدر يقول عادل جاي بس الثاني. طبعا انت صرت مغرور زين، صرت مغرور زين وانهزمت. شوف، يا انك صرت مغرور يا انك مندس. خليت عبد الله وسطوي وبزوز. هذا اللي تبيه. وش طقه؟ ما نحرش عليك. اللي فاز في الفريفي. اللي فاز في الفريفي. لا ولا عايب. لا ما حقك يحسبك إن كان. يحسبك إن كان. بس فاز عليك ابو سلطان. وانا فزت عليك. ها؟ وانا فزت عليك، لا تكذب. ايش؟ وانا فزت عليك تو. انت اللي فوزك من جدود. اهم شيء انا اللي لعلع في التويتر اصقع. لا اي وديه اصلا ترى عادي يعني. وديه. شلون سامي؟ كيف سامي كيف؟ في واحد انهزم حجة الحكام السعوديين. محمد منو اللي انهزم؟ منو؟ حكم هذا اللي تبيه بن جدود. هذا اللي تبيه. شوف شو يقول. معك نوم. هذا اللي تبيه. لا ما هي رسمية ودية. معك نوم. ما تعبت من التصريح. الطاولة في الجوال اركد يا اخوي. حتى لو مفروض لا تصرح. اي والله لا تصور. والله شاغل. والله كلها من كسام. ليه؟ انا سامي بن جدود. انت عارف ايش غلطتي؟ اني ما سافرت قبلهم للملعب حتى. ليش؟ قال اني ما سافرت. ما سافر قبلها. هو لو سافر قبلهم ما صار سفر. ترى ما احنا بالخيمه يا اخوي. مشي. ورق قلبت على اخوك. ها؟ ورق قلبت عليه. انا ما احب اللي يغش. انا اخوك غش. سجل ترى. ترى تسجيل ارمي وراك. يلا سمع 50. الله واضح السيطرة. حلو اللي فايزين. برغم الاصابات ما تقدر. يا الله والله عندي صاب. هو حكم اللعب ولا صار؟ حكم لال. لا ما معي شيء. عشان ما معنا ما كبوت. للأسف الشديد ما أدركناها، لكن لي إخوتي مدمنين بلوت. ندعي عبد الله ما يعرف. لا الحمد لله. الآن في هذا الزمن زمن الدراهم. تمنيت إني أعرف بلوت. المشكلة ما عندي مين أتعلم، لكني أتمنى لكم التوفيق والسداد، وأن يكون تنافسكم تنافس شريف وروح رياضية، يعني بعيدة عن ما يشوشها
شرعا وعقلا وأخلاقا، التي هي السباق. سامي حبيبي والله الحمد لله الحمد لله ثاني ان شاء الله فزنا في اول تم اليوم والله شغل اصغر وش التجميع الاشكال ما شاء الله عليك هديتي نادرة عبد العزيز. هذا الاستعداد حق الدور الثاني بس. وش تقول؟ هذا بس طلال سم ايش تقول؟ هم اصلا جالسين يجهزوننا. لا والله اتوقع يقول استعداد حق السكند راوند. يا ويلك فهد تكفى طلع اهزم يا اخي. شريف روح رياضية، يعني بعيدة عن ما يشوشها شرعا وعقلا وأخلاقا، التي هي السباق، الشتيمة، الضغائن والحقد. كل هذه أخلاق نهى عنها الإسلام، بل جاء الإسلام يؤلف بين القلوب وحرم كل ما يوقظ القلوب وينشر البغضاء والعداوة. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. التنافس الرياضي في كل مجالات الرياضة مطلوب، لكن أن يكون التنافس داخل الحلبة فقط، داخل الملعب فقط، شجع من شئت وأيضا ادعم من شئت، لكن لا تصل إلى القلوب بالحقد والبغضاء. والله نسيت كان ضيعت يعني اللي بيفوز ان شاء الله ما يسامي من نسبة وان كانت قليلة 2.5% كانوا. بارك الله فيك. قليلة؟ كثيرة؟ جزاك الله. بارك الله فيك. جزاكم الله. الله يجزاك. شو اخبارك؟ عساك طيب؟ كيف الحال؟ شو اخبارك؟ الحمد لله عساك طيب والله يسلمك. الله يسلمك. نشكر الشيخ الكلباني على كلمة الجميلة. لاعبين بطولة المملكة للبلوي الجولة الثانية جاهزين؟ طيب بسم الله ابدأ الجولة. طيب يحفظك يا رب. هذا والله كيف الحال؟ هلال راحوا فيها يا ابو يعقوب. اللي انت توجه للاعبين، اللاعبين يحتاجون في مثل هذا الوقت من التوجيه والنصح والارشاد. والله هم ان شاء الله انهم اهل لحمل الغايه واداء ما كل به من الاداء الممتع والمستوى المشرف. مو شرط انهم يوصلون الى النهائي طبعا، وان كان جزاء الله بعيد، لكن نقول على الاقل يكون لعبهم بمستوى مشرف، حتى لو هزموا لا قدر الله يكون الهزيمه مشرف، لانهم يواجهون فرق عظيمه وكبيره جدا لا شك، لكن نفسيتهم وشانتهم اقوى اذا علموا انهم سيحملون من رايه الناس انهم سيسالون عن من هذه الجهنم هذه وما تحمل رساله دعويه. اما اللعب ضياع الوقت فهو فيه نوع من الترويح. الاسلام كما قال عليه الصلاه والسلام تعلم يهود ان في ديننا فسحه، فالدين فيه فسحه. الانسان ما يقعد متعبد 24 ساعه، اذا صار عنده وقت شغله بمثل هذا، سواء بلوت ولا كره قدم ولا كره طائره ولا راح ذهب باستراحه ولا جلس مع شله عنده يتقهوون يسولفون ينكتون، هذا ايضا ضياع وقت. يعتبر ضياع وقت، لكن ضياع وقت في النيه تعدل انه يريد الاستجمام منه، يريد ياخذ راحه.